Le cœur عنده deux types d'énervation, intrinsèque ou extrinsèque. اللي غادي نهضر عليه هادوك هي l'énervation intrinsèque. تبدا من la dépolarisation de le nœud sinusal. هذاك l'influx nerveux غادي يفوت في هادوك les fibres internodales ديال la dépolarisation de l'oreillette droite. وتاني في le vaisseau de Boltzmann هادو اللي غادي يدير لهم la dépolarisation de l'oreillette gauche. هادي la dépolarisation تصرا en même temps. من بعد l'influx nerveux غادي يروح le nœud auriculo-ventriculaire اللي هي le nœud d'Ashov-Tawara و la dépolarisation فيها تكون lente. La dépolarisation معناتها يصرا la contraction. La repolarisation relâchement. من بعد من le nœud d'Ashov-Tawara غادي يفوت على le vaisseau de His ومن le vaisseau de His على le branche droite et le branche gauche ومن بعد les fibres du Purkinje ويديروا لنا la dépolarisation تاع les deux ventricules. بعدين نكسى لا repolarisation تاعهم. تسمى مع البيتي غادي يكون عندنا la dépolarisation تاع les deux oreillettes. Après ça la repolarisation تاعهم. من بعد يصير la dépolarisation تاع le ventricule. موراها تجي la repolarisation تاع le ventricule ورايحة كيما هاكا. هذه l'activité électrique elle est enregistrée par le ECG qui est composé par des dérivations précordiales les هما V1, V2, V3, V4, V5, V6 et dérivations standards D1, D2, D3. سما في ال ECG la dépolarisation تاع les deux oreillettes غادي يعطونا l'onde de P. بعدك la dépolarisation تاع le ventricule تعطينا complexe QRS. و la repolarisation تاع les deux ventricules غادي تعطينا l'onde de T. عندنا في le nœud auriculaire في le nœud auriculo-ventriculaire وي sa dépolarisation تاع تكون ثقيلة هي اللي تعطينا l'espace PR وهذا تكون ثقيلة بصح تخلي l'influx nerveux يفوت من l'oreillette حتى الفونتريكول. سما اول حاجه غادي نحوسوا عليها في الاو سي جي هي لا فريكونس. اذا كان عندنا لي اسباس انتر لو كومبلكس كيو ار اس ريغولير غادي ديروا 300 نقسموها على لو نومبر دو كارو لي ما بين لي كيو ار اس. مي اذا كان لي اسباس ما بيناتهم irrégulière نحسبوا هادوك لي كارو 30 وحده ومن بعد نشوفوا لو نومبر تاع الكيو ار اس فيهم نضربوه في 10. هذا يعطينا فريكونس نورمال اللي يكون انتر 60 و 100. من بعد نشوفو اذا كان ريتم سينوزال ولا لا. بصح نقولوا عندنا ريتم سينوزال لقى يكون عندنا لي زون دو بي يكونوا داس بي لا دوري تاعهم نورمال. شوفوهم في ديريفاسيون دي 2 ال في 1 و ابري شاك اون دو بي لقى يكون عندنا كومبلكس كيو ار اس و لي اسباس بي ار لقى يكون الدوري تاعهم نورمال. و ثاني لي اسباس انتر لي كومبلكس كيو ار اس لقى يكونوا ريغولير. l'axe du cœur غادي نشوفو لو كومبلكس كيو ار اس في الدي 1 والا في اف. دونك على حساب هادي الشيما كيما هنا لو كومبلكس كيو ار اس في الدي 1 راه بوزيتيف في الا في اف راه بوزيتيف تاني. دونك راه نورمال يكون انتر موان 30 ا 110. نديرو لاناليز تاع شاك اونت. عندنا هذاك لاكس اوريزونتال تاع لو طون وفيرتيكال تاع الفولتاج. كيما كتشوفوا هادو لي بوين اللي راهم بالازرق في البتي كارو هذا 0.02 سكوند وفي تاع الفولتاج سي 1 ملي فولت. لون دو بي د لا دوري تاعها لاقا تكون 0.12 و لامبليتود 0.25. عندنا في لي ديريفاسيون في 1 غادي يكون عندها ان اسبي بيفازيك و ثاني تنجم تكون نيجاتيف. في لاسبي بيفازيك لاقا يكون عندنا الكومبلكس بوزيتيف و نيجاتيف فيها يكونوا سيميتريك. سباس بي ار اللي غيكون ايزو الكتريك سما يتبع هذاك الخط اوريزونتال ونبداو نحسبوا لا دوري من ديبي تاع لون دو بي حتى لون دو كيو لاقا تكون نورمال تكون entre 0.12 à 0.2. لو كومبلكس كيو ار اس لا دوري تاعهم نورمال تكون انفيريور دو 0.12. غنشوفوا بلي لون دو كيو ما تكونش كاينه في الفي 1 في 2 في 3 تبدا تبان في الفي 5 والفي 6 وثاني لون دو ار في الفي 1 تكون صغيره بعدك تبدا تكبر بروغريسيفمون حتى تولي اون في الفي 5 ولا في الفي 6 كونترارمون ا لون دو اس. وعندنا لا زون دو ترانزيسيون ويكون عندنا الار والاس يكونوا كيف لامبليتود صيبوها جينيرالمون في الفي 3 ولا في الفي 4.
تاني نحسبو لانديس سموه دو سوكولو، نديرو اس في الفي ان وزيدو لها الار، سوا اللي تكون في الفي 5 ولا في الفي 6 على حساب شكون كبيرة. كاين اوتر انديس سموه دو كورنيل بشي سبيسيفيك. Après ça غادي نشوفو l'espace QT اللي غادي يكون من début de l'onde de Q حتى la fin de l'onde de T، وتاني لقيكو ايزو إلكتريك تبع لا لي هوريزونتال. دو تي تكون اسيمتريك ويكون بلومبليتود تاعها élevé في ال V2 في ال V3 وبارفوا تكون نيجاتيف في ال D3 و ال V1. الديريفاسيون افير كاع لي زون غادي يكونوا انفيرسي على بها كاع مديوش لانتربريتاسيون غادي كاينه. حاجه واحده اخرى خاصنا نعرفوها بلي لي سوجي عند واحد سبورتيف بشي كيما عند واحد لادولت نورمال. باغ اكزومبل عند واحد سبورتيف يكون عنده اون براديكاردي وهذه حاجه نورمال بالنسبه لهم، بصح واحد ادولت غادي يكون هذه البراديكاردي تعني بلي كاين اون باثولوجي. تاني لو سي جي تاع لونفون بشي كيما لو سي جي تاع لادولت.